استغفر الله استغفر الله الله اكبر اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا حول ولا قوة الا بالله لا حول ولا قوة الا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا اله الا الله المخلصين له الدين ولو كره الكافرون اللهم اني اعوذ بك من الجبن واعوذ بك من البخل واعوذ بك من ارذل العمر أعوذ بك من أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا اللهم ادخلني الجنة واجرني من النار سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين